ارخص حاجة في هذه البلاد هذه هو المواطن المغربي. خير دليل ما وقع في سبته. ارخص حاجة عندهم هو البشر، حتى شي واحد ما تحرك. اسبانيا اعلنت الحداد، الحكومة ديالها، العمدة ديال مدينة سبته ارخص حاجة. ولكن اللي بقى فيا الخاطر هي التعامل. راه علاش كتقولوا بنادم مالو باغي يخرج؟ شوف التعامل ديال الامن الاسباني مع ذاك الطفل المغربي، كيفاش عاملوه، كيفاش جا الكوموندو، وكيفاش ذاك الطفل الاسباني بحال ولا كيهضر الاسبانية، حس بيهم اصاحبي، حس بيهم، حس براسو في بلاد الامن والامان. اعلن هكا صاحبي، الدري صابي اعلن هكا وقالوا سير دوه لمركز الايواء. مغربي ولد بلادو طالع في جبل يومين ما واكلش، يومين طالع في جبل كيطلب الاغاثة من ولد بلادو، ما رحموش، باغي يقتلو بصخره، ما رحموش اصاحبي، ما رحموش. راه هادشي علاش كتقولوا ما البنادم ما باغيش، راه هذا هو ال différence، الفرق بيننا وبينهم اصاحبي. راهم.